البرد ما يرحم، مو مثل الصيف، الصيف تقدر تنام. عمي هسه يا صخم الله يسخم، شي تتحط لك قولية تتدفى. ما تولي. شي يدفيك رحمة لأمك، شي يدفيك بالشتاء؟ شي هنا راح تولي، وين تولي؟ يعني الصيف اهون بالنسبة للفقير. شكو عمي كان فقير وين ما كان ينطمر يقعد فين؟ كان فقير قبل. بغداد بيها 100 بيت، 500 بيت ببغداد قاطع، كلها قاط واحد وبيوت شرقية. حوش. اي يصير السقف هذا قدر مرتين، السقف ليش مرتين؟ يصير بالصيف بارد وبالشتاء حار. يعني شنو بي مانع؟ مو مانع. كل ما يعني السقف يصير بارد بالصيف. يعني سقوف ثانوية. هسه يسوي له مترتين حاط بلابات. لا ادرس احكي لنا عن جامع صلاح رحمه على امك شو صح؟ الجامع مالتي كلية دجلة. شو صعدت 14 طابق؟ 14 فوق المصعد صاعد. 14 متر اي فوق المصعد صاعد. لو تشوفني تقول لي ما اوقف هيجي لو يعطوني بغداد. لا تنكر مو لو يعطوني بغداد والله. شلون صعد؟ لا شلون صعد؟ صعدي. مو العوجه. لا لا اليوم رحت جبت بخات اثنين ب 80 دولار اشتريت. ما ليش؟ يعني هاي بعدك ما مكمل هالشغلة؟ بعد 14 جامع ب 14 جامع. هاي شنو؟ صعد صلاح صعد صلاح صعد. ها؟ صلاح صعد. يا الله، يعني حيشتري وجبة زينة. فخه ما ليش اشتريت فخه؟ طواير اشتري طواير، فخه ما كان. شلون هاي الطباقه؟ تمزق هيجي، هاي تمزق هيجي. هاي مال اجانب عمي، هاي يصعدون عليها. من تكمل شغلك بس تجيب لي اياها اشوفها. انا عندي شغل بيها. لا بس اشوفها من عندك. اي. وهي. بيش هي هاي صلاح؟ ب 40 دولار. انا اشتريها من تكمل من عندك اشتريها، واحدة مننا اشتريها. هيجي مثل المغناطيس؟ اي اي اي. تحصل وكم مو؟ شلون هاي؟ بلاستيكه. بلاستيك؟ بلاستيكه والكاسه الثلاثية. ثلاثية؟ اكو اثنين. اكو اثنين يصير هذا ثلاثية. ثلاثية مضمونه. اكو اثنين. 15 دولار. اكو وحده. بس هاي ثلاثية لا. هاي اذا اشوفها بعدين باك من تكمل اذا اشوفها. هاي شيء الجامعة جبت لي هي ولا فرق. ايه. انا استعملها في السفر. احمد غير حلوة.